نحن أمام عدوى بكتيرية سمومية لا تكتفي باختراق الجهاز التنفسي، بل تقوم بشل ميكانيكية التنفس بالكامل. ما يعرف طبياً بالسعال الديكي أو لاكوكيلوش ليس مجرد سعال عابر، بل هو هجوم مجهري مبرمج تشنه بكتيريا بورديتيلا بيرتوسيس. الأرقام والمعطيات السريرية قاطعة. فترة حضانة خفية تمتد ل15 يوماً، تليها نوبات تشنجية عنيفة تصل إلى 20 هزة سعال متتالية تنتهي بانقطاع تام للتنفس أبنيه، وتتسبب في مضاعفات قاتلة تشمل استرواح الصدر بنوموثوركس ونزيفاً حاداً في الدماغ وملتحمة العين. الإجراءات الوقائية صارمة لدرجة فرض إبعاد مدرسي إجباري لمدة 30 يوماً كاملة، وتصنيف المرض كحالة وبائية واجبة الإبلاغ الفوري للسلطات الصحية. هذا الملف يكشف التشريح الدقيق لهذه العدوى من لحظة اختراق البكتيريا للغشاء المخاطي وصولاً إلى غرف العناية المركزة وأجهزة التنفس الاصطناعي. من الناحية السريرية والبيولوجية، يعرف هذا المرض بأنه عدوى تسممية ذات قدرة فائقة على الانتشار. المسبب الرئيسي والمباشر هو عصية بوردي، والتي تحمل الاسم العلمي الدقيق بورديتيلا بيرتوسيس. نحن لا نتحدث عن فيروس، بل عن بكتيريا سالبة الجرام، وهو تصنيف بكتيريولوجي يعني أن هذه العصية تمتلك جداراً خلوياً مزدوجاً يجعلها شديدة المقاومة وقادرة على إفراز سموم داخلية وخارجية مدمرة للأنسجة. السمة الأبرز لهذه العدوى هي قدرتها المزدوجة، فهي معدية بشكل شرس، وفي الوقت ذاته تمتلك خاصية التمنيع، أي أن الجهاز المناعي البشري في حال تمكن المريض من النجاة من الهجمة الأولى يقوم بتطوير ذاكرة مناعية صلبة تمنع تكرار الإصابة المستقبلية. البكتيريا لا تكتفي بالتكاثر العشوائي، بل تستهدف تحديداً الخلايا المهدبة المبطنة للمسالك التنفسية، حيث تقوم بتثبيت نفسها بقوة باستخدام بروتينات سطحية متخصصة لتبدأ فوراً في إفراز سمومها التي تشل حركة هذه الأهداب وتدمر قدرة الرئتين على طرد الإفرازات، مما يحول مجرى الهواء إلى مصيدة مخاطية مميتة. الخريطة الوبائية لهذا المرض ترتكز على معطيات دقيقة وحصرية. الخزان البيولوجي الوحيد والحصري لهذه البكتيريا هو الإنسان. لا توجد نواقل حيوانية أو حشرية تلعب دوراً في دورة حياة عصية بورديتيلا بيرتوسيس. هذا الانحصار يجعل آلية الانتقال محددة ومباشرة. الانتقال المباشر بين البشر. تتم هذه العملية عبر الرذاذ التنفسي المجهري الذي يقذف في الهواء بسرعة فائقة أثناء تعال أو عطاس الشخص المصاب. بمجرد أن يستنشق الضحية الجديد هذا الرذاذ المحمل بملايين العصيات سالبة الجرام، تبدأ دورة الوباء من جديد. قوة هذا العامل الممرض تكمن في قدرته على البقاء حياً في القطرات التنفسية لفترة تكفي لاختراق الأغشية المخاطية للمضيف الجديد. من الزاوية المناعية، تسجل السجلات الطبية أن المناعة المكتسبة بعد الإصابة الفعلية بهذا المرض هي مناعة دائمة، مما يفسر عدم تكرار الإصابة السريرية الكلاسيكية لدى نفس الفرد طوال حياته. ويوجه تركيز السلطات الصحية نحو الفئات غير الممنعة، وتحديداً الرضع والأطفال الذين لم يكملوا جدولهم اللقاحي، حيث يكونون الهدف المباشر والأكثر هشاشة أمام هذا الخزان البشري المتحرك. المسار الكلينيكي للمرض يتبع توقيتاً بيولوجياً صارماً، ينقسم إلى مراحل محددة لا تقبل التجاوز. تبدأ المأساة بما يعرف طبياً بمرحلة الحضانة الانكيوباسيون. هذه المرحلة صامتة تماماً، خالية من أي أعراض إنذارية، وتستمر لفترة تتراوح بدقة بين 7 إلى 15 يوماً. خلال هذه الأيام تتكاثر البكتيريا بهدوء تام على طول الظهارة التنفسية دون استثارة رد فعل مناعي ملحوظ. فور انتهاء هذه المهلة يدخل المريض في مرحلة الغزو، والتي تمتد بدورها من 7 إلى 15 يوماً أخرى. المعطيات السريرية في هذه المرحلة مخادعة للغاية، حيث يتجلى المرض في صورة التهاب رغامي قصبي اعتيادي. درجة حرارة المريض تكون شبه طبيعية أو ترتفع بشكل طفيف جدا، مما يبعد شكوك الأطباء عن احتمالية الإصابة بالسعال الديكي. العرض الميكانيكي الأبرز في هذه الأيام 15 هو ظهور سعال جاف ذو طابع تشنجي يشتد وتيرته بشكل منهجي ومدروس خلال فترات الليل predominance nocturne. هذا السعال الليلي الجاف ليس سوى إعداد فسيولوجي لانهيار شامل في الميكانيكا التنفسية سيحدث في المرحلة اللاحقة، حيث تكون السموم البكتيرية قد أكملت تدمير الشبكة المهدبة المنظفة للقصبات الهوائية بالكامل. بين اليوم 7 واليوم 15 من بداية الأعراض، يسقط المريض في الهاوية السريرية الحقيقية، مرحلة النوبات لا فاز دو كانت.
تبدأ هذه المرحلة بمؤشرات عصبية ونفسية واضحة، حيث يسبق النوبة عادة طليعة أعراض برودروم تتمثل في حالة من القلق والذعر الشديد l'enfant est anxieux. تنتاب الطفل الذي يشعر باقتراب الاختناق. ميكانيكية النوبة تبدأ بسلسلة عنيفة ومتصلة من الهزات السعالية سوكوستو، يتراوح عددها بين 5 إلى 20 هزة. هذه الهزات تتسارع وتتقارب فتراتها الزمنية بشكل طردي حتى تفرغ الرئتين تماماً من الهواء، مما يؤدي إلى حالة توقف تام للتنفس أبني. في اللحظة التي يصل فيها نقص الأكسجين إلى درجات حرجة، يجبر الدماغ الجهاز التنفسي على القيام بشهيق عميق صاخب ومطول عبر حنجرة متشنجة وضيقة، مما يصدر الصوت المميز الذي سمي المرض على أساسه صياح الديك شون دو كوك. هذه الدورة القاتلة سعال متصل، انقطاع تنفس، شهيق صاخب، لا تحدث مرة واحدة، بل تتكرر من 3 إلى 4 مرات متتالية في النوبة الواحدة. المعطيات الفيزيائية للمريض أثناء النوبة كارثية. يتحول لون الجلد إلى الأزرق الداكن نتيجة نقص الأكسجين سيانوز. يتغطى الجسد بعرق بارد وغزير كوفار دو سيور، وتصبح العينان دامعتين ومحتقنتين يو لارمويان بفعل الضغط الهائل المتولد داخل الجمجمة والصدر أثناء الانفجارات السعالية. الضغط الفيزيائي الحيوي الذي تولده نوبات السعال، مضافاً إليه التأثير المباشر لسموم بكتيريا بورديه، يؤدي إلى قائمة من المضاعفات لكومبليكاسيون التي تصنف كحالات طوارئ طبية من الدرجة الأولى. تنقسم هذه المضاعفات إلى مسارين رئيسين. المسار الأول المضاعفات التنفسية complications respiratoires. القوة الميكانيكية للسعال يمكن أن تؤدي إلى تمزق في أنسجة الرئة وتسرب الهواء إلى التجويف الصدري، وهو ما يعرف باسترواح الصدر أو بنوموتوراكس، وهي حالة تتطلب تدخلاً جراحياً فورياً. كما أن الركود المخاطي يفتح الباب أمام التهابات قصبية رئوية ثانوية برونكيت بيلمونير. المسار الثاني المضاعفات العصبية والنزفية complications neurologiques. نقص الأكسجين المتكرر والضغط المرتفع يؤديان إلى إصابات بنيوية تشمل تقرحاً حاداً في اللسان ulcération de la langue نتيجة احتكاكه العنيف بالأسنان السفلية أثناء النوبات، نزيفاً أنفياً حاداً épistaxe، ونزيفاً دموياً تحت ملتحمة العين hémorragie sous-conjonctivale بسبب انفجار الشعيرات الدموية الدقيقة. بالإضافة إلى ذلك، تسجل البيانات السريرية أن التهابات الأذن الوسطى ليزوتيت هي من المضاعفات الميكروبية المتكررة والشائعة جداً، وتحديداً لدى فئة الرضع نوغيسون، مما يضيف طبقة أخرى من الألم والخطورة إلى المشهد السريري المعقد. أمام هذه الترسانة البكتيرية يتدخل الطب عبر مسارين حاسمين: العلاج الشافي. الإجراء الفوري الأول هو الاستشفاء المبكر، وهو خطوة مفصلية لإنقاذ حياة الرضع. يتم التعامل مع العدوى البكتيرية الفائقة لا سيغانفكسيون باستخدام مضادات حيوية دقيقة ومحددة، وعلى رأسها فئة الماكروليدات ماكروليدز وعقار الأمبيسيلين لامبيسيلين. المضاعفات العصبية، خاصة التشنجات الناتجة عن نقص الأكسجين، تفرض على الأطباء استخدام علاجات مضادة للاختلاج تريتمون أنتي كونفولسيف. في حالات الفشل الرئوي يتم اللجوء فوراً إلى أجهزة التنفس الاصطناعي لا فنتيلاسيون أسيستي لإبقاء المريض على قيد الحياة أثناء الضائقة التنفسية détresse respiratoire. ثانياً، العلاج الوقائي traitement préventif. السعال الديكي ليس مرضاً يعالج في الخفاء، فهو مصنف كمرض واجب الإبلاغ maladie à déclaration obligatoire للسلطات الوبائية. لمنع تفشي الوباء يفرض القانون الطبي عزلاً مدرسياً l'éviction scolaire صارماً يمتد ل30 يوماً كاملة. الجدار الدفاعي الأول والأخير ضد هذه البكتيريا يبقى متمثلاً في التطعيم المنهجي، اللقاح الثلاثي المعروف ب La Vaccination DTC، والذي يشكل حجر الأساس في القضاء على دورة حياة هذا القاتل المجهري في المجتمعات البشرية. السعال الديكي ليس مجرد تدهور تنفسي طارئ، بل هو اختراق بيولوجي مبرمج تقوده بكتيريا بورديتيلا بيرتاسيس لتدمير الميكانيكا التنفسية للبشر. من الحضانة الصامتة إلى نوبات الاختناق القاتلة وتمزق الأنسجة،
تشير الحقائق السريرية والإجراءات الوبائية الصارمة إلى أن التهاون في الإبلاغ المبكر أو التخلف عن بروتوكولات العزل لمدة 30 يوماً أو إهمال التطعيم DTC يفتح الباب المباشر لانهيار الأجهزة الحيوية للضحايا، محولاً الهواء نفسه إلى أداة موت بطيء تحت رحمة الجرثومة.